رجعت لكم اليوم فيديو جديدة ان شاء الله تعجبكم. دونك الفيديو نتاع اليوم سسخا مي فافوري نتاع المدة هذه الكل، مانيش نعطي دي موا نتاع المدة هذه الكل اللي استعملتهم الكل واللي يعجبوني سورتو في الصيف. Donc voilà, il y a de tout, maquillage, gel douche, صابون, parfum, tout. Donc باش نوريكم هكا عملت لكم une petite sélection، ما حبيتش نكثر باش ما تطويلش الفيديو. Donc si ça vous intéresse, alors نبداو من fond de teint je crois. Et j'ai fait une découverte المدة هذيا وبالحق ياسر تغرمت بيه الفون دو تان هذايا. سمعت عليه برشا قبل وبرشا شكروه وبرشا قالوا ثقيل ويظهر على البو. بالنسبه لي انا با دو تو، لقيت فيه كل شيء. سي فري سي ان فون دو تان ثيك على الاخر، سوبر كوفرون، مي اليوم عاملته كيف ما تراو ما تحسش لي انا عامله دي تون دو مكياج، مانيش نحس فيه على البو نتاعي. Oil free, il garde la matité même sans poudre, et je poudre quand même, mais même sans poudre il garde sa matité. Et en plus fait un effet soin anti-acné, anti-bouton. Donc voilà, c'est celui de chez ELF et c'est le Acne Fighting Foundation. Donc fait un traitement anti-acné, même comme il y a un fond de teint ou même il traite l'acné. Voilà, il se présente هكايا في packaging plastique, donc facile à emporter. هزيتو معايا في للخلاعة، ياسر facile à emporter، ثيك على الاخر. دونك ما نحبش تو نخرج باش نوريكم الماتير. بون فوالا باش تشوفوا الماتير ميم با تطيح. دونك رزين على الاخر، super couvrant للبنات qui cherchent de la couvrance، عندكم دي acné، عندكم des taches، اي حاجه تحبوا به. انا توي باش نمسح هذا. دونك عندكم دي تاش، عندكم دي سيكاتريس داكني، الكاموفل توتو. انا عندي في التانت سانت وماشيه معايا تويكا للي قعد من البرونزاج، مي فما دوتر تانت، فما اغمق فما افتح. ننصحكم بيه، تلقاوه في البوتيك ELF في سكرة والا على السيت نتاعهم والا على الباج فيسبوك. زادا vous pouvez commander via leur page Facebook. تنخلي لكم الباج فيسبوك نتاعهم اللي يحب يجرب. ننصح بيه اويلي سكين، بالنسبه للي عندهم البو سيش ولا حاجه لا ما ننصحكمش بيه. Voilà, et il tient vraiment toute la journée. Voilà, donc concernant la poudre, ma poudre chouchou pour ce moment هي Luxury Powder من عند Revolution Makeup dans la teinte banana. donc هكايا فريمون كنقول لكم الصيف كيما نستعمل فيها وتو كي نغزلها تقول مانيش نستعمل فيها. باش تقعد برشا. حتى الكوفيركل ما حليتوش الكل، حليت زوز نقب بركه وديجا يهبط منهم برشا. elle est super elle matifie bien ou elle est jaunâtre، donc تعطي ان effet هكا lumineux surtout les lentilles cerne وكل. تعطيش ان effet كيكي ياسر محلاها. نعرف اللي يتباعوا شي ميراكل وفي السيت beautystore.tn تنحطوا لكم زاده en barre d'infos. نقعد ديما في المكياج وفي التان وكل. الباليت اللي هزيتها معايا للخلاعه، انا باش عرفت بالحق لي برودوي فافوري اللي هزيتهم للخلاعه، يعني قلت مادام هذوما هزيتهم واستعملتهم شهر كامل في حمامات سي كو فريمون سون دي برودوي اللي عجبوني بالكدا. دونك هذايا الماجيك اوف كونتورينغ من عند لافلي، سي اون باليت هكايا فيها بلوزيور كولور. دونك هذه الكونتورينغ هذايا ديجا كملته نستعمل فيه ان طونك اونتي سيرن. هذا بور إلوميني فريمون كومباكت صغرونه فيها كل شيء، تكستور كريمي على الاخر، تخدم فاسيلمون. j'ai adoré cette petite palette de chez Lovely. ننصحكم بها. فيها حتى هذايا بور كاموفلي لي سيرن، فما ان انتي سيرن هكا على الروج وكل. ياسر بور الي افيك مون فون دو تان اللي هو سوبر ثيك ولازم يتخدم بالكدا كمان. مون شوشو فريمون هذايا شفتوه في الفيديو انبوكسينغ. اما البنات بالحق كيفاش كانت حياتي قبل ما نكتشف الحكايه هذايا. انا باش نحكي لكم كل شيء. راني
je suis anti beauty blender. بيوتي بلندر شيء جربتهم الكل، راهو جربت المضروب بها، جربت البيوتي بلندر الاصلانيه، جربت متاع حسيلو، جربتهم الكل. j'aime pas du tout, j'aime pas l'effet, j'aime pas le fait اللي تشرب لي برشا من الفون دو تان، ما تخليليش الكوفرونس اللي انا حاجتي بها. et en plus انا ce qui me dérange le plus هو الكوتي hygiène، نحسها تبقى حتى كي تشيح تبقى منديه من داخل وبا مال دو فوا، يعني نخليها تشيح وافيك سا نلقى كل لي بوين فيرت كظاهره عملت هكا الموازيسور وكل. دونك سا مو ديغوت سا مو جين، انا انتي بيوتي بلندر. دونك قاعدين نستعمل في لي بانسو، مي دي كو جي روسو هذايا من ريفولوشن، او ماي جاد بالحق هذايا لو كومبو ايديال ان 2 3 موفمون، نعمل تك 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 وفي الماكياج. je veux bien avoir الاصغر ولا الاكبر ولا حتى كلها نحبها اليوم. ياسر ça facilite la vie en 3 mouvements، هكا هكا وكا، وما تخليش لي ستري تعطي ان effet flawless، يعني تخش عليك tu portes rien. et j'ai adoré. سمعت اللي توا على السيت beautystore.in ils sont on sold I'm so sorry عسيلو ils sont en solde. تنحط لكم زاد السيت، اعملوا طلع مي ما تندموش بالحق. كان تحبوا بو غاليه شويه جو خا في ال40، مي كان تحبوا تنفيستيو في براش باهيه للفون دو تان et avoir un super teint, je vous la conseille à 1000%. je crois هريت برشا، mais نحاول نزرب pour ne pas tarder trop. اما البنات بالحق la découverte de ces mois. ديجا زادا حكيت لكم عليها في الانبوكسينغ، قلت لكم اللي انا كي ريت لي ريفيو حسيتهم الكلهم ايزيكزاجير والا ils sont sponsorisés ou un truc قلت c'est pas possible qu'une simple serviette avec de l'eau تنجم تنحي لي المكياج. et ben oui, et ben ce truc est magique البنات، ce truc est magique. باش نحاول من بعديكا باش نبلها ونجي قدامكم ونصور، peut-être je vais l'introduire شويه اخر الفيديو. البنات هذه مي وتمسح، j'ai passé tout l'été avec ça. حاجه اخرى تنحي لك كل شيء، تخرج لك البو نتاعك à l'état initial. et j'ai adoré. donc c'est une serviette démaquillante de chez Wink Tunisie. شريتها ب 22 دينار مثلا 20%، دونك طلعت لي ارخص من ميراكل. يقولوا لي انت تنجم تستعملها 200 فوا. نستعملها نمسح ومن بعد نعملها فركه نغسلها وننشر. فريمون ريت حتى كي تغسلوها في ساعه يتنحى المكياج منها، راه مش تقول باش نقعد نفرك وعصب وكل. هو هذيك الكونترانت الوحيده انا من الاول، من بعديك جو تروف الي ايكولوجيك. ما عادش نستعمل كوتون، ما عادش نستعمل دي ماكيون، ما هزيت معايا حتى شيء للخلاع، هزيتها هي بركه نمسح ومن بعديك نغسل وجهي وكاها. فريمون لا ديكوفيرت اللي مازالت ما جربتهاش جربوها، اعطيوها فرصه. 20 دينار اعطيوها فرصه. نعرفكم باش تصدقين برشا، بتيتر كي نحط لكم الفيديو تصدقوا. باش نعمل فيديو من غير مونتاج ونوريكم تو سكيل بو éliminer comme maquillage. توب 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 على الاخر. يعني تتنحس تهلكت شويه باش نعاود نشريها، سي سور.
زاده المرات مانيش نقول لكم نستعمل فيه البرودوي هذا كل يوم ولا حاجه، لا. اما المرات اللي عندي عروسات، عندي سهريه، خارجه نسهر، نعرف روحي باش نبدا في الليل، باش نشطح، باش نعرق وكل، كنت ديما نعمل في الباس هذايا من عند جلوسيب. كش بيني ننطق هكا اليوم؟ من عند جلوسيب اللي هي الفيس سموذين بيز باز اوبتيميزونت، ما نعرفش ما نجمش نقرا خاطر ياسر ضرب فيا برشا ضوء. دونك سي اون باز، ça c'est sûr qu'elle est une base سيليكونيه على الاخر، على خاطر دوب ما تحطها ظاهر ليفي اللي تعطيه نتاع سيليكون. تغطي لي بور ديلاتي، تعطيك ان تان هكا سموذ على الاخر. دونك دوب ما تحط من بعد الفون دو تان يجري وحده. et en plus elle fait tenir le fond de teint sur la durée. وفي ندوه في عرس فوالا ما نستعمليش كل يوم خاطر نعرف لي باز هذوما كلهم يسون سيليكوني، والسيليكون يسد لي بور اي دوكو يعمل ايرuption تاع اكني وكل. وانا عندي يعني اون بو ديجا اكنييك، دونك مانيش نستعملها كل يوم، مي pour des occasions de temps en temps نستعملها وهيك عندي. ونعملها حتى على comme base pour les fards à paupières. Voilà. Aussi un autre produit que j'ai adoré بصراحة اللي استعملته سيف كامل و ان 4 en 1 compact يفتق على الاخر. ديجا هاكم تيلمون باش تشوفوه دمرته فوالا دمرته اغزروا له فيش ولا. دونك هذا سي ان نحاول نوريكم واحد جديد خير. دونك سي لو كواترو دو شي غوش فوالا. دونك لو كواترو هذايا فيه برونزر، فيه هايلايتر، فيه فراجو، وفيه اون اوتر بودر اللي انا نستعملها بور استامبي البرونزر. اي يفتق يفتق تفتق. هزيتها كان هي معايا، ما هزيت حتى باليت اخرى بور لو فيزاج et je l'ai utilisé tout l'été. Voilà. ياسر محلاها. les poudres يتخدموا facilement. Elle n'est pas aussi poudreuse que ça, donc je l'adore. Il y a deux teintes. انا هذايا الميديوم O2 ou Femme Light O1. Il y a je crois 2 cacao et j'adore هذوما de chez Gauche تلقاوها partout chez Fatal je crois. نتعداو لللبس why not. Donc انا j'étais سيف كامل. j'avais pas envie trop باش نعمل كلمات ليبستيكس وليكويد ليبستيكس وكل. عديت سيف كامل avec ce truc de chez Rimmel اللي هو Oh My Gloss. c'est une huile teintée كي نمشي للبحر نعملها ساميدرات لي ليفر وتخليهم لي شايني وبيبقى هكا دي ليفر موردو وفيها هكا تنت بينك. هذايا سي لو 300 مودرن بينك دو شي ريميل. حتى صاحباتي الكل اللي جاو بحذايا الكلهم اعجبهم وقعدوا يستعملوا فيه معايا. دونك فوالا سي اون huile teintée. هي ما فيهاش برشا راهو لون هكايا. بون كاي جلوس بيان سور تتلبط شويه وكل، اما انا جلي ادوري بالحق الكل يوم للصباح للبحر وكل. ما استعملت كان هذا في الليل كون هكا عيني باش نعمل دي كولور. بصراحه ياسر تغرمت بالفيلفت ليبس من عند ليلا اي سورتو سي دو كولور فوالا ياسر عجبوني الالوان. هذايا الموف لو نيميرو 8 شوفوا محلى لونه والرابور كاليتي بري يفتق. c'est une marque tunisienne que j'encourage ليلا. et voilà نعمل لكم un swatch. هذوما مات دونك هذاك الموف ياسر عجبني لو نيميرو 8. وفما هذايا عملت بيه برشا تصاور وبرشا سالوني شنوا. سي لو نيميرو 10. c'est un rose فيه des sous-tons framboise et voilà sont super mat. voilà alors على قد ما j'ai adoré ces deux couleurs على ما قد cette couleur ça ne m'a pas plu alors que c'est la même gamme. هذايا le numéro 7. j'ai pas aimé le rendu sur les lèvres خاطر يعطي
يعمل دي باتش ولا كيفاه ما يبداش هوموجين على لي ليفر وكل. دونك هذه جي ايمي موا. هو سي ان روز باربي مي ما يكونش ما يكونش هوموجين على الشفايف. دونك جي با ايمي كي تعملوا هكا في سواتش يظهر مزيان مي سور لي ليفر ماهوش مزيان. دونك حبيت نقول لكم البنات راهو في كل جام فما الباهي فما اللي اقل بهاوه باش ما نقولوش حاجه اخرى اقل بهاوه. مي سا ريست اون مارك تونيزيان كون انكوراج وكل وعندهم دوتر كولور مي هذوما سو سون مي تويكا لل خلينا نمسحوا ونرجع. نتعداو البنات توا لي فيرني. سيلو الطفله اللي كل فيديو عمرها ما تعمل فيرني وتحكي لكم على فيرني توا مرتحتهم ونعمل لهم كان في الايفلين. هذايا لو سوان جو كخوا الكل كوم سمعتوا عليه سوبر سوبر. ديجا قريب يوفى باش نعاود نشري منو شريتو من هابينس إلي سوبر بصراحه. قوي لي ضوافري خلاوهم يطوالوا il m'a beaucoup aidé. رجعوا بيض بعد ما كانوا صفر. جادور سي ضوافركم تعبين والا عملتوا جيل والا عملتوا فيرني بيرمانون وتحبوا على ان سوان ننصحكم بالافلين. سينون il y a deux coups de cœur côté vernis. اما من احسن لي فيرني اللي استعملتهم avec les art déco vraiment حاجه اخرى. صحيح اغلى من لي فيرني العاديين اللي نعرفوهم مي لا كاليتي الا هما لي لونغ لاستينغ من عند بوبا. عندي سي دو كولور اون ميرفاي. هذايا الغوز وهذايا ان روج. ما فماش مره عملت الغوز هذايا وما قالوليش سنه محلاه ولا شنو. هذا جو كخوا لو 017 الغوز والاحمر سي لو 039. une opacité de ouf. الفوشه نتاعهم عريضه دوكو ان 2-3 موفمون سايي تعمل فوالا. الفوشه عريضه بالكدا ويشدوا بالكدا. عديت بيهم صيف كامل سورتو الغوز هذايا جادور. كان تحبوا في جام ارخص شويه وتوانسه وياسر زاده باهيين وعاجبيني زاده دو شي للا il y a ces deux couleurs. ديما في الغوز انا جو كخوا الفتره هذه ديجا من الانستغرام نتاعي تفهموها عندي اون اوبسيسيون بالغوز هالمده مش كومبرون با بوركوا. كان فرجتو في اللوك بوك نتاعي الاخراني تلقاوني بالروز من راسي لساسي. بون on doit se calmer un peu. donc les deux roses هذم فما هذايا الفاتح سي لو 200 une super bonne couleur تهبل. نعمل فوقها توب كوت تولي تشد بالكدا. وفما هذايا ان روز بلو فيف سي لو 214. فوالا هوت بينك هكا يهبل. Voilà, هذايا جو كخوا تو بور لو ماكياج ان بو بور لي سوان. الوغ لو جيل نيتوايون اللي قاعده نستعمل فيه المده هذه الكل ياسر عجبني سورتو في الصيف. انا جلدي تزيد تزيت وتولي غريسي واويلي اكثر. il m'a beaucoup aidé باش يشيحها ويخليها مات. ريحته j'aime pas trop مي كبرودوي ياسر تحسوا ينظف لي بور. عرفتك اللي من داخل هكايا تحس وجهك نظاف بالكدا كي يقصقص. سي بيان سا. دونك سي لو دو نيتوايون موسون دو شي كلارين. سي لا pulpe de tamarin et au micro perle purifiante peau mixte ou grasse. دونك فيه ديبي دونك منه يكسفولي ومنه ينظف الوجه. ياسر عجبني بصراحه. ان كو دو كور السوان هذايا نغسل بيه وجهي ياسر عجبني. ما ننصحش بيه كان الجماعه اللي عندهم بو ميكست اغراس على خاطر يشيح كوميم وينظف مليح. فوالا الوغ حكيت لكم برشا على الجيل دوش نتاع انرجي فروي اللي هو بالموناي. جو كخوا العباد الكل حكيو عليه كلكم سمعتوا بيه و سي ان فافوري. راهو جوست ما حبيتش نعاود نكعرر ونحكي. دونك سي ان فافوري. ديجا الدبوزه قريب توفالي استعملت تصيف كامل مي جي ديكوفير ان دوب اللي ممكن تنجموا تلقاوه بلوز اكسيسيبل كوتي بري و كوتي وين تلقاوه يعني في ماغازان جينيرال جو كخوا تلقاو لي برودوي اوشان. دونك هذايا سي ان شامبوان دوش. بون انا نستعملو طونك جيل دوش بالموناي. فوالا دو شي اوشان كيما قلت لكم لي برودوي اوشان تلقاوهم في ماغازان جينيرال.
وريحته تفتق مونويكوا ياسر يشبه للانرجي فروي. دونك حبيت نجيب لكم ان دوب ونحكي لكم على حاجه اخرى ياسر ريحته تفتق ديجا بديت فيه. كوتي شوفو قعدت نستعمل في لي برودوي انرجي فروي في شعري. فوالا مازلت نكمل فيهم. سينون في الصيف ديما بعد البحر كي نخرج من البحر شعري يبدا يابس وكل اي بور لو بروتيجي من الشمس وكل. قعدت نستعمل في هذايا ال سيف ويل اكسترا اوردينير ياسر اكسترا اوردينير اي نوتريسيون ابسولو شوفو سيك. دونك هما يحطوا دوسور بريونس ناتوريل اي توشي سوايو ياسر عجبتني. دوب ما نمشي البحر نعملها شويه قبل وبعد ما نخرج من الماء نعملها على شعري يبقى سوبل وما يبقاش يابس وريحتها بنينه على الاخر. تلقاوها في توت لي غروند سورفاس نتصور كبيره بالكدا. قداش فيها بربي 300 مليلتر. فوالا نعرفش ممكن تنجموا تستعملوها اون طونك ماسك قبل ما تغسلوا شعركم ولا بعد ما تغسلوا شعركم بور هكا ان تي سوان للي بوانت وكل ياسر طياره. بيان سور ما تحطوهاش على غاسين خاطر تزيت لكم شعركم. تعملوها كان على لي لونغور. كوتي هيدراتاسيون قعدت نستعمل في الانرجي فروي لي هيدراتون كي كالعاده اومونا ايل دارغون سي ان توب. حكيت لكم عليه ديجا في الانبوكسينغ مانيش نزيد نحكي عليه. شنيا اخر كوتي تعرفوني عندي غرام انه امي شكرا باللي سافون ليكيد ما نحبوش السافون هكاك اليابس. دونك اكتشفت المده هذه دو مارك جدد. الاولانيه لو مون سافون اولي اوثنتيك ناتوريل دو كريم لافون هيدراتونت ياسر طياره. هذايا سورتو لي لاغاربيد اللي ياسر تغسل يديها ابخي تو يشيحوا. هذا ما يخليكش يدك تشيح وريحته ريحه نظافه ياسر عجبني ريحته بنينه على الاخر. Sinon, si on veut consommer tunisien, فما une marque tunisienne تعمل زاده في اللي هذوما لي سافون ليكيد. تعمل القطن نتاعها باهي لي كوتونتيج نتاعها طياره. وتريكا عملت لي سافون ليكيد واللي هي سونسيا. ما سونتور بريفيري انا l'huile d'amande et miel hydratant. تلقاوها في لي غروند سورفاس الكل وماهوش غالي بالكل. فوالا ياسر ريحه بنينه. فتق حسيلو توا كي جيت باش نعمل الفيديو هذايا نلوش في الدار نلقى شي وحده خاطر لقيت وحده مبديه ما حبيتش نوريكم وحده مبديه. دونك ها باش نوريكم شنو لقيت. تفرجوا شو لقيت. حسيلو امي تقول سمعت فما حرب ولا شنو. حسيلو نلقى هذوما الكلهم مخبين. والله مانيش سبونسوريزي راهو بار سونسيا. دونك فوالا فما بالبوم بنينه وفما ماران trop bon un peu masculin mais trop bon. وفما هذايا شنيا ريجينيرون بالغرونات. مي انا جيم با ريحه الغروناد. انا سا ريست بريفيري هي اللي بالميل ياسر باهيين هكا اون كونسوم تونيزيان. بون ساعات هكا نزرف وحده مون سافون ولا حاجه مي سينون نحب السونسيا. شنو باش نحكي لكم اخر. حبيت نحكي لكم على ان كوت كور. هذه شريتها من عم ناول ما حكيتش عليها ما نعرفش عليه وما حبيتش نحكي عليها في الصيف على خاطر ماهيش بارفان تاع صيف. بارفان تاع خريف تاع شتاء. بارفان دوب تقرب ياسر لي بارفان توم فورد. تقرب ياسر الكوليكسيون بريفي نتاع ارماني. دونك كل بارفان قويين برشا يقعدوا برشا موسكي امبري. فوالا كنقول توم فورد معروفه لومبرانت نتاعو وهي دو شي زارا. فريمون البنات امشيو شموا لي بارفان من عند زارا. vous trouverez les dupes نتاع لي بارفان de parfumerie الكل. انا ان كوت كور من عمني ونستعمل فيها مي توا بدات تبرد الدنيا قلت نحكي لكم عليها. هي زارا روز اليكسير. elle se présente comme ça. هذه شريتها ب 50 جو كروا ولا 45 et c'est une tuerie. هذيا لو دوب نتاع الكوليكسيون ارماني
البريفي شو اسمها كوير نوار ان تروك كوم سا. انا كي شميت هذيك ضغط مس بارفان ب 400 ولا 450 الف سي اور بودجي بور موا. كي شميت هذايا قويه ياسر راهو البنات ياسر قويه بصراحه. نمشي باش نقعد في الدار اما ما فماش بقعه نمشي بون تحس فيها عود، تحس فيها لوبان، تحس فيها موسك وعنبر وكلهم مخلطين حاجه قويه على الاخر شتويه. فماش بقعه نمشي لها ما تقوليش ثاني شنو هي البارفان. حتى كي نقري حتى في اخر سيونس تجيني مدام شنو هي البارفان تاعك وما يصدقوش كي نقول لهم زغا. هذيا 100 مليلتر جو كخوا شدتني بالكدا. وتوا انا ملي بدات الدنيا تسحب رجعت نستعمل فيها باسكو سي ان كوت. شميت زاد المره الاخرى واحده جديده في اون فير مي فيرت بخضره فاني درشنا زاد باش تعدى نشريها تقتل فوالا. جو كخوا اللي قلت كل شيء. والله عندي زاد شويه في راندوم فما فيلم تفرجت فيه وياسر عجبني. ما نعرفش اسكو بالانجلي اسمه اخر ولا اسمه ذاك بالفرنسي. حتى بالفرنسي اسمه ليون. ما نعرفش اذا بالانجلي كيف يعني لاين ولا je sais pas فهمت ولا عنده une traduction الفيلم بالانجلي. c'est un film qui a été nominé 6 fois pour les Oscars. c'est une histoire émouvante. je vous invite دوك انا هكا نحط لكم اللين نتاعو en barre d'infos. حكايته en 2 mots هو طفل صغير دو لاند في الهند يذيع على عائلته وبعديك il sera adopté par une famille australienne mais après 25 ans وقت اللي ولا jeune voilà il a voulu retracer le chemin de sa famille باش يلقى الفامي نتاعو. تصوروا انتوما طفل ضاع عمره 3-4 سنين il se souvient de rien ni de البقعه ni شو اسمها ni امه ni بوه ni تخوه ni حتى شيء. وبالجوجل ايرث وكل il essaye de retracer le chemin باش يفركس على عائلته. une histoire émouvante et une histoire véridique. voilà عديت الساعه الاخرانيه نتاع الفيلم كلها نبكي mais c'est émouvant يفتق. donc je vous invite كان تحبوا تفرجوا. merci d'être toujours là. n'hésitez pas باش تتابعوني على les réseaux sociaux Snapchat, Instagram, Facebook, partout. نحط لكم les liens نتاعهم الكل en barre d'infos à la fin de la vidéo. n'hésitez pas كان عجبتكم الفيديو de la liker, de me mettre un petit commentaire, ça me fait toujours plaisir. et voilà تاويكا نقول لكم باي باي.